غندير واحد الفكرة تحلية او dessert للفطور او للسحور، سهلة وبلا عذاب. عندي هنايا كيوي اللي قطعته هكا دوائر ورقاق، غنبقى نديرهم في هاد الزليفات هكا في الجناب باش يقبطوا هكا في الجنيبات. نتوما غديروا فاش ما كان، يعني اللي بغيتو. صافي، على هذا الشكل. ملي غنديروا على هذا الشكل تيكونوا خصهم يكونوا رقاق باش ملي كنضغطوا عليهم هكا في ال moule اللي غنديروا فيه اولا في الزليفه كيقبط راسو هكا مزيان. صافي، انا درت هنايا قبل درت هنايا 4. عندي هنايا 4 ديال الياغورت اللي كيكون فيهم داك الطريفة ديال الزبيب والكركاع. الياغورت راه معروف كيكون فيه الطريفة ديال الزبيب وديال الكركاع. صافي، غنديروا شوية هكا في الزليفات ديالنا من التحت، نديروا 2 معالق اولا 3 المعالق. صافي، وعندي هنايا les fruits اللي عندكم موجود اللي كتبغيوه. عندي هنايا كيوي قطعتو طريفات، البنان، ال fraise، التفاح، كلهم قطعين طريفات صغار. صافي، غندير ال fraise لانه هو اللي كيعطي داك اللون، غنديرو هو الاول. صافي، درت ال fraise. دابا غندير طريفات ديال البنان. وغندير طريفات ديال التفاح، يعني حتى نديرو les fruits كاملين شوية شوية عاد نعاود نديرو الياغورت باش يكونوا الفواكه كاملين الوسط. صافي، دابا عاوتاني غنديرو طبقه ثانية ديال الياغورت غنغطيو بها داك les fruits اللي درنا. صافي، حتى نساليو. حنا تنديرو، بغيت نوريكم هكا، حنا كنديرو الياغورت وحنا كنطلعو ديك الطريفات اللي درنا ديال الكيوي الى هبطوا لينا باش يبقاو زوينين في الديكور، كنطلعوهم هكا باش كيبقاو قابطين. ونعاودو نديرو les fruits اللي بقى لينا من الفوق. نفس الزلافه خديت هاد ال flan اللي كيتباع، درتو هكا في بداك الكراميل لتحت اللي كتكون فيه، وضربتو هكا شوية بالمعلقه. هنا كيجينا بحال شي coulis ديال الكراميل اللي كنضربوه هكا مزيان حتى كيخفاف. صافي، ونبقاو نديروه فوق الفواكه ديالنا هكا، كيجي زوين، كيعطي واحد اللذة زوينة لهذا ال dessert، كيعطي واحد اللذة زوينة لهذا ال dessert او التحلية ديالنا. صافي، غندير واحد شوية ديال الزبيب من الفوق. ولا بغيتو ديروا المكسرات اللي عندكم، اللوز، كركاع، اللي عندكم ديروه من الفوق، تيجي زوين باش كتجي صحية وتقبط لكم نهار كامل ديال الصيام. صافي، غندير واحد شوية ديال الكراميل من الفوق، هذا اختياري، بغيتو ديروه ما بغيتوش ما ديروش. كنتمنى تجربوها، ورمضان مبارك سعيد.